السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير ان شاء الله، تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي اتم الصحة والعافية. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو مع فيديو جديد ان شاء الله يعجبكم، وان شاء الله يا ربي تكونوا نتوما مدوزين نهاركم زوين ان شاء الله باذن الله. شوفوا واخا هاد الايام كنسمعوا في الاخبار اللي ماشي زوينة الصراحة الله، ولكن الحمد لله على كل حال، الحمد لله. الانسان يحمد الله في السراء وفي الضراء. الله يرحم داك الناس اللي ماتوا مساكن، الله يرحمهم ويغفر لهم ويوسع عليهم يا ربي دقة القبور، ويصبر عائلاتهم، يصبر عائلاتهم يا ربي. واللي مشى لرزقه الله يعوضو فيه خير. ولكن عرفتوا راه اي حاجة كتعوض في الدنيا الا الارواح اللي ما كيتعوضوش، والناس اللي كيمشيو لنا ما كيتعوضوش، الله يرحمهم يا ربي. والله الا عرفتوا البنات، كنتفرج في الفيديوهات وقلبي كيتقطع قسما بالله. عرفتوا داك الفيديوهات الصراحة الله، عرفتوا داك الشيء، داك المناظر اللي شفنا وداك الشيء، عرفتي تقولي هذا الشيء ماشي في بلادنا. والله الا شي مرات كنبدا كنقول ويلي واش هذا الشيء عندنا. الناس ديال اسفي، الناس ديال فاس، داك العمارات اللي طاحوا هاد الايام زعما. ولكن الحمد لله، الحمد لله، انسان يقول الحمد لله ديما، حيتاش الحاجة اللي كتجي من عند الله كنقول عليها الحمد لله. ما عندنا ما نديرو. وان شاء الله يا ربي هادشي ما زعما يتداروا حاجة، شي حاجة تدار اللي ما واخا يكونوا يعني بحال هاد الكوارث الطبيعية، يعني فيضانات ولا هكا، ولكن ما يوقعوش خسائر يا ربي غير في الارواح. مثلا المادية كلشي كيخلفوا الله، كلشي كيخلفوا الله. المهم الحمد لله وصافي، هادشي اللي نقولو. ما عندنا لاش نكثر الهضرة، والله ما قالك الهضرة بزاف والسكات حسن. المهم البنات، هاد النهار الاثنين، بداية اسبوع موفقة ليكم ولوليداتكم ولوليداتنا كاملين يا ربي. نهار الاثنين البنات انا كيجيني قاصح اكثرية، انا نهار الاثنين اصلا ديما كيجيني قاصح، ولكن من بعد العطلة راه حاله خاصة. عرفتوا كنوض غير بالسيف، والله الا كنوض غير بالسيف، كنوض انا نصلي الفجر، ولكن زعما باش نوض ونوجد البنات ال lunch box وداك الشيء كيجيني قاصح. المهم درت لهم داكشي اللي قسم الله، راكم شفتوا معايا. درت لهم داك موسليطوس في الفران، وعمرت لهم الطوست، وسخنت لهم خبيز فيها الفرماج فطروا بيها. ايوا صافي سخنت لهم، الخبيز درت لهم فيها الفرماج وعاد سخنتها، فهمتوا؟ درت لهم اتاي حيت كيبغيو يفطروا به. صافي هنا كنقاد لهم داكشي ال lunch box ديالهم، داك الماكلة اللي كيديو وصافي. المهم رؤى كتهز داكشي ديالها بوحدها، ايوا وابرار كنقاد لها داكشي انا. بنات المهم اختكم راني خرجت هذا النهار، لا خرجت. عرفتوا البنات ال manteau جاني كبير، ايوا خرجت بدلته، جبت نمره ناقصه، جاني وافي بزاف، كتاف طايحين وداك الشيء ما عجبنيش، ورجعت بدلته. كنت جايبه 42 وجبت دابا 40، هو كيجي oversize زوين ولكن ما عجبنيش. ايوا المهم اختي عرفتوا هذا النهار، ودابا راني غادي نمشي عند البنات صحاباتي راهم عند طبيب السنان، ايوا باش نمشي انا وياهم للدار. ودابا راني كنهضر معاكم اختي وراني هجره الكروسه ما نقول لكمش. اريومه عرفتوا ما بغاتش تسكت لي حتى شريت لها دانب عاد سكتات. عرفتي فقصاتني في السواكيكي. المهم كروسه راه ديال صاحبتي، تقولوا لي منين جبتي هاد الكروسه؟ عرفتوا نسيت الكروسه عند راجلي في الطوموبيل، ايوا عيطت لصاحبتي قلت لها جيبي الكروسه ديال ولدك، والله لا نفعاتني مع صغيرة فنيونه. ايوا عرفتوا يا اختي دارت لي حاله ومشيت شريت لها دانب حيت ما كتشربوش بزاف وكتحماق عليه. ايوا عرفتوا منين شريتو لها وهي ساكته، والله الا عندي ما ندير اختي، واخا دانب ماشي صحي ولكن شي مرات كتضطري ديري شي حوايج ما كديريهمش باش اختي البز يسكتوا. المهم راكم شفتوا معايا البنات هذا النهار خرجت على حساب داك ال manteau اللي شريت، راني شاركته معكم اللي شريت من السا وايكيكي. دابا انا منين قيستو عجبني، جاني oversize ووافي عجبني، ولكن فاش جيت للدار وعاودت لبستو، اليدين كبارين بزاف، يعني ماشي oversize راه داك كبير عليا. ايوا صافي مشيت خديت نمره ناقصه. ايوا جيت للدار عرفتو غير انا وصلت، هو راجلي صونا عليا قال لي راه ال livreur وصل، شدوا عليه داك ال commande، حيت هاد التونيات ولا تريكويات ولا المهم ديال المغرب. ديك النهار البنات جابهم راجلي جوج، جابهم sur commande، وواحد تريكو صدق واحد الصدافه طايره، وداك المغرب اللي مكتوبة اللور ما كانتش مكتوبة فيه. ايوا المهم اختي راكم عارفين هادشي ديال المغرب بلا ما نعاود لكم. المهم اختي راه ديما كنقول لكم الهضرة بزاف والسكات حسن. المهم هذا التريكو اللي عاد جاب لنا ال livreur صافي هودنا له هذاك القديم، هذاك زعما اللي جاب لنا ديك النهار، وخدينا هذا الجديد. واخا هو جا مكامش ولكن اختي ماشي مشكل، ماشي مشكل. المهم انه زعما هو هذاك، يعني واخا شوفوا ال finition ديالهم شوية وصافي، ما عادش نكذب عليكم نقول لكم لا راهم واعرين ولا. المهم اختي ماشي مشكل باش نشجعوا المغرب وصافي. واخا راه يمكن غادي يكون راجلي خدام نتفرجوا غير في الدار، زعما حنا كنا باغيين نتفرجوا برا، نخرجوا نتفرجوا برا ونشجعوا اختي حنايا حتى حنا المنتخب، وان شاء الله ياخذوا الكاس باذن الله. المهم قلت لكم البنات جيت للدار وجمعت، عرفتو بالزربه، عرفتو بديتي كنزرب، جمعت بيتي، عرفتو راه خليت الدار كلها كتقلب وتشقلب. باش ما نكذبش عليكم البنات، فاش خرجت في الصباح حيت مشيت بكري، ايوا قلت صافي باش نمشي بكري ونرجع بكري، صدقت مشيت بكري وما رجعتش بكري. البنات صحاباتي تعطلوا عند ال dentiste حيت بجوج بيهم كيقادوا سنان، وبقيت جالسة معاهم عرفتي، وكنقول نوض دابا نمشي بوحديتي، نمشي بحالي، نمشي بحالي، والو ما يمكنش نمشي. صافي بقيت جالسة كنتسناهم حتى سالا وجينا مجموعين. ايوا اختي اش غادي نديرو شي نهار البنات كتكوني مقررة حاجة وحاجه كتصدق كديري حاجة اخرى، ولكن معليش معليش ماشي مشكل. واخا هكاك جيت بديت من الغدا هو الاول، قلت نصب الغدا بالزربه. المهم راني كنصب اللحم، واخا هاد الميكه اللي جبت صراحة فيها اللحم كثير، ولكن قلت غادي نشحرو هكا و صافي وغادي نقص منه، ما نكذبش عليكم حيت جاني كثير. صافي المهم درت البصله، درت الثومه، الابزار، سكينجبير، الخرقوم، الملحة، زويته بلديه، صافي ودرتو هكا فوق البوطه. غادي نشحرو شوية البنات وعاد نقص منه حيتاش بالزربه ما حسيتش براسي حتى لقيت راسي جبت هاد الميكه هادي فيها لحم كثير، هادي مخليها على حسب كسكسو، ولكن ماشي مشكل بحال بحال. صافي هنا البنات مرقت، ايوا صافي اختي غادي نبلع على الكوكوط وندير لها الصفاره وغادي نخليها حتى نرجع ندير فيها الخضرة. المهم حتى يدخل في داك اللحم الطياب عاد نزيد عليه الخضرة. وجيت هنا للبيت ديال البنات عاد اختي طلعت ال cache-rideau، عرفتو دزت كنجمع شوية في هذا البيت. المهم نشارك معكم غير شوية وصافي. مع كنت البنات مزروبه زعما باغا نجمع الدار وداك الشيء. تخيلوا هاد النهار ما بقاليش الوقت حتى باش نمشي la salle. المهم هاد النهار كان حتى الماتش ديال المنتخب وداك الشيء كامل اختي، بقاليش الوقت باش نمشي la salle الصراحة ما نكذبش عليكم، وما مشيتش la salle. صافي قلت ماشي مشكل حتى النهار الاربع، حيت كنترينيو الاثنين والاربع والجمعة. المهم هذا البيت هذا راه هادي مده ما شاركته معكم حيت ما كنتش كنجمعو انايا، البنات كيجمعوه الصراحة الله كيجمعوه البنات، زعما كيدوزو l'aspirateur كيجمعوه مع كنجلسوا فيه العطلة كاملة، راكم عارفين كيجلسوا فيه يحفظوا، كيجلسوا كندير لهم الذرة في العشية، جلسوا يتفرجوا وياكلوا الذرة في العطلة. ايوا اختي وهاد العطلة ما عرفناها كي دارت دازت اختي والله العظيم البنات. ايوا المهم دابا النهار قلت غادي نحيد هاد ال غادي نحيدها، ندوز l'aspirateur وندوز الشفاف. المهم راكم عارفين اختي داك الدرا وداكشي، واخا البنات انا عندي ال fauteuil لاصق في الارض ما كيدخلش تحت منه الفتات، ولكن شوفوا الفتات منين كيدخل من الجنب ما بين واحد ال fauteuil وال fauteuil، كيدخل هكا في الجنب داك الدرا وداكشي. هذيك راه البنات غير الدرا، داكشي اللي كتشوفوا في الارض الدرا وداكشي واحد الكواغط وداكشي، هادوك كترميهم خلاص لالا اريام. المهم l'aspirateur كنديباني بيها، كنحيد لها داك الراس وكنجمع بها. عرفتوا البنات الصراحة كتجمع غير هي ما فيهاش داك كثرة الريوس وداكشي، وما حاولتش نجرب فيها داك الريوس ديال الاخرى يجيو فيها، كنظن يجيو فيها، غير انا ما جربتش حيتاش حتى بهذا الراس هذا ديال l'aspirateur هكا منين كنحيد داك الكبير وكندوز بهذا كيجمع الصراحة. ايوا صافي. المهم اختي غادي ندوز هكا l'aspirateur البنات مزيان مزيان على ديك الزربيه. كنت بغيت نحيدها نطلعها للسطح، ولكن الجو في شكال ماشي ديال تحياد الزرابي وداكشي، وعندي اريام كتقيل كتكور في هذا البيت. ايوا قلت الا حيدتها خصني نطلع نفضها ونخليها زعما يضرب فيها شوية الريح، ماشي الشمس ما كايناش هذاك الريح وصافي. يعني الا طلعتها للسطح غادي نخليها على الاقل تبقى تما واحد 2 الساعات ولا 3 الساعات. ايوا اختي قلت بلاش عليا، خليها خليني ندوز غير l'aspirateur هكا حتى شي نهار تكون الشميشه ديال بصح وعاد نطلعها صافي. هنا دزت البنات درت الخضيره في الكوكوط، درت جلبانه وخيزو وبطاطا، هذه هي الخضيره اللي درت في مع اللحم. صراحة شحال هادي ما درت مريقه باللحم اختي، ومع دابا هاد البرودة وهاد الشيء اختي ما صالح غير هاد المريقه. بغيت نديرها في الطاجين ولكن راكم عارفين اللحم كيشد شوية الوقت باش يطيب عليها. المهم الدنجله البنات كنت مقشراها ومقطعاها بحال الفريت ومرقداها في شوية د الحليب مع الماء باش ما كيكحالش الحليب، غير شوية د الحليب وصافي. هنا دزت غادي نصايب فين هكا الطحين، غادي نديرو في الطحين. المهم عندي نيشو ديال الطحين درت فيه خمارة ديال الحلويات، شوية د الملحة وشوية ديال تقريبا معلقه صغيرة التحميره، معلقه صغيرة ديال الابزار حيت عندي كمية ديال الطحين، والثومه بودر وشوية ديال الزعتر. المهم بهاد الاعشاب المنسمه انا كيعجبني الزعتر درتو وصافي. صافي البنات وغادي نخلط مزيان مزيان، وغادي ندوز هذوك الدنجال غادي ندوزو هكا في البيض. عندي درت البيض. شنو كديري ماما؟ جلسي حبيبه، اجي اجي اجي. قلت لكم البنات ضربت هنايا 3 ديال البيضات مع شوية ديال الملحة وصافي، وغادي ندخل في هذوك الاصابع ديال الدنجال، ومنين نديرهم في البيض غادي نعاود نديرهم في الطحين ونقليهم. والزيت بطبيعة الحال راني دايرها كتسخن. شفتوا البنات الدنجال بهذه الطريقة كاع ما كيجي شارب بعدا الزيت وكيجي زوين، يعني هكا الا توحشتيه مقلي ديريه بهذه الطريقة كيجي بنين وزوين. شفتوا انا بناتي كاع ما كيعجبهم الدنجال وبهذه الطريقة كياكلوه. ايوا اختي انا درتو على حساب راجلي، حيت ديك النهار فاش كلينا في الزنقة كلينا فاش عطاونا داك المقبلات في الاول عطاونا الدنجال مقلي معاهم. ايوا قال لي شحال هادي ما كلينا الدنجال مقلي في الدار، وقلت له ما طلبتي غير الموجود، الدنجال راه موجود في الدار. ايوا صافي قلت نديرو هذا النهار مغدين معطلين هذا النهار. ايوا اللهم بشوية عليا اختي. شوفوا انا بشوية عليا ما نكذبش عليكم، انا فوقاش ما وجد الغدا هو هذاك، ما نكذبش عليكم البنات صراحة الله. ايوا صافي اختي. شوفوا من بعد ما درناه في الطحين صافي كنديروه يتقلى ساهل صراحة الله البنات، وكيجي بنين، كيجي من برا مقرمش ومن الداخل رطب، كيجي طايب وزوين وبنين. جربوه بهذه الطريقة كيجي زوين صراحة الله. صافي المهم غادي نخليه يتقلى على خاطرو وصافي. الغديوه ديالي راه واجدة، المريقه باللحم والخضيره جلبانه وخيزو وبطاطا واجدة. ايوا صافي غير نقلي هاد الدنجال ونحط الغدا. ايوا اختي راه هاد الغدا درنا منه غدا منه عشا ما نكذبش عليكم البنات صراحة الله. الصراحة هي هادي، النهار اختي قصير، النهار كيدوز طاير. وانا خرجت ايوا اختي وجيت جمعت الدار، عرفتوا والله الا البنات الا انا كنجري والوقت كيجري. شوفوا معايا البنات الدنجال كيفاش كيجي غزال غزال، جربوه على حسابي. المهم واحد الحبات في التالي بحال اللي قربوا يتحرقوا لي، ولكن ماشي مشكل، كيجي من برا مقرمش ومن الداخل رطب وزوين بنين. انا كيعجبني، انا اصلا محبة للدنجال زعما، واخا بهذه الطريقة ولا بطريقة اخرى كيعجبني الدنجال. شوفوا كنفتح هادي من برا كيجي مقرمش ومن الداخل كيجي رطيطب وطايب مزيان وبنين. ايوا صافي اختي بقيت شاده في ديك الدنجال، عرفتوا المهم كليتها في التالي. المهم ديال الغديوه ديالنا اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال يا ربي. درت لهم حتى العصير ديال l'avocat وصافي اختي. بنات المهم جيت غير نجاوبكم على واحد التعليق مؤخرا ولا كيتكرر بزاف بزاف ديال واحد الاخت وما كنلقى ما نجاوبها. المهم بغيت نجاوبك اختي من هذا الفيديو. شوفوا ديما كتكتب لي في التعليق كتقول لي اختي وفاء شاركي معنا السيروم ديال التجاعيد اللي كتستعملي. واش غادي نقول لك اختي، مازال لحد الان ما لقيتش شي سيروم ديال التجاعيد زعما اللي كان زعما ماشي. زعما كاينين السيرومات بزاف كيتباعوا، ولكن انا ما كنثقش، ما نكذبش عليكم. زعما سيروم يحيد التجاعيد، والله ما نكذب عليكم البنات، ما نكذبش عليكم، زعما ما عرفتش. انا جوج ديال ال produits دابا حاليا راني كنستعملهم هما هادو، هاد gel nettoyant ديال الوجه، هذا ديال Uriage. المهم راه كنت شاركت معكم l'écran منين شريتها. هذه اللي كنستعمل فاش كنكون خارجه، وشي مرات كنديرها حتى في الدار فاش هكا كنتوضا وكنغسل وجهي ومزيان وداكشي كنغسل بهذا. مع مؤخرا عاوتاني رجعوا خرجوا لي البنات واحد الحبيبات هكا في وجهي، ما عرفتش علاش، واش حيت تسالات لي l'écran مده ما درتهاش، تسالات لي البنات l'écran وبقيت بلا بيها شي 10 ايام وانا بلا l'écran. عاد شريت هذه، كنت كندير Eucerin ودابا خديت هاد Uriage حيتاش بغيت نبدل وصافي. مهم بقيت بلا بيها واحد 10 ايام وخرجوا لي حبيبات رقاق. لا هذا، لا هذا، تسني. هذا البنات gel nettoyant ديال الوجه عجبني بزاف وليت كنستعملو، وصراحة موافقني. زعما دابا هادي يمكن شي سيمانه باش بديتو ولا كثار، لا كثر من سيمانه. المهم هذا هو اللي كنستعمل، صافي داتهم لاله خيتي. اما بالنسبة لشي سيروم ديال التجاعيد، والله البنات ما كنديرش لحد الان، مازال ما عمرني ما درت شي سيروم ديال التجاعيد. واللي اختي عندها شي سيروم زوين تقولها لنا. شوفوا كنسمع بواحد مكمل غذائي ديال سميتو الطاجين البحري البنات، قالك زوين للتجاعيد، ولكن ما مازال ما شريتوش الصراحه. المهم ما عمرني ما جربته، كنقول شي مرة نجربو، ما عمرني ما جربته. المهم اختي اللي مجربه شي حاجة زوينة ولا اللي مجربه بعدا هاد الكولاجين البحري كتشربو تقولها لنا، حيت انا كيطلع لي بزاف في الاشهارات في الانستغرام وما كنزعمش نشريه. ما نكذبش عليكم البنات، ما كنزعمش نشريه، كنقول يمكن غير هضره ولا ما نعرفت، الله اعلم. المهم اللي مجربه داك الكولاجين البحري تقولها لنا في التعاليق وتفيدنا. واختي واللي كدير شي سيروم ديال التجاعيد ضد التجاعيد زوين تكتبها لنا في التعاليق باش هكا البنات يستافدوا، حنا راه كنستافدوا من بعضياتنا. اما بالنسبة لي انا هادو هما جوج produits اللي كنستعمل دابا صافي البنات، ما كندير لا fond de teint لا حتى شي حاجه، écran و gel nettoyant صافي. وبالنسبة لهذا راه حمقني بزاف، عجبني هاد الايام اللي كنستعملو، عجبني بزاف بزاف، كيخلي الوجه كينقي الوجه مزيان مزيان، وكتحسي بالبشره ديالك منتعشه فاش كتمسحيها. وبالنسبة l'écran هي هذه اللي قلت لكم Uriage، حتى هي كتعجبني، استعملتها وعجباتني. المهم هادشي اللي كاين اختي. المهم البنات هنا الفيديو ديالنا وصل للنهاية ديالو، كنتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم. الى عجبكم ما تنساوش تخليو لي les j'aime والتعاليق ديالكم اللي كيشجعوني بزاف بزاف. كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم، الله يخطيكم وبسلامه عليكم.